بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم غادي نديرو ان شاء الله الدرس الخامس في الفيزياء في الكيمياء، يعني التحولات المقرونه بالتفاعل حمض قاعدي ولا حمض قاعده في محلول مائي. C'est-à-dire on va entamer aujourd'hui, on va étudier les transformations ou bien la transformation acido-basique dans une solution aqueuse, c'est-à-dire dans l'eau. Donc التعريف ديال قاعد وحمض، يعني غادي بعجاله غادي نعطي تذكير. هما بزاف ديال النظريات، مثلا بروشتد كيقول لك واحد لاسيد اناسيد كنكتبوا على شكل اش، حيت كنحطوه في الماء H2O كيس باش كيعطينا A- بلس H+. دونك هاد H+، البروتون H+، هو اللي كيعطيه هذيك الخاصيه ديال الحمضيه لاسيديتي. هذا اسيد وكنكتبوا AH A-، يعني هذا ستان كوبل اسيدو بازيك، اسيدو بازيك. ولا كنقراو الى قرينا من هادشي بالعربيه كنقولوا المزدوجه قاعده. اش قرينا منها؟ قاعده حمض، بحيث هي اش القاعده اش القاعده كونجوغي المرافقه للحمض AH والعكس صح. دونك سي لا باز كونجوغي دو لاسيد AH. Ça c'est la théorie de Bronsted. يعني كيقولك يعني شنو هو الحمض؟ هو واحد العنصر كيميائي قابل لإعطاء ولا تحرير بروتون H+، والقاعدة هي اللي كتستقبل داك ال H+. إذا هذه هي لا لوا لي زاسيد دي باز. حنا هادشي راه كتكونوا شفتوه في الدرس اللي قبل. من غادي نستمروا، غادي نبداو الدرس ديالنا باش بتحليل الماء ولا الجداء الايوني للماء. غادي نبداو اولا ولا واحد العلامه هاك، الجداء المائي، الجداء الايوني بليتو، الجداء الايوني للماء، الجداء الايوني للماء. الجداء الايوني للماء، الماء هو كيلعب جوج الادوار، كيقدر يكون حمض ويقدر يكون قاعده، كنسميو ان انفوليت. لي زونفوليت دونك les amphotères. Donc un ampholyte, il peut jouer le rôle d'acide comme il peut jouer le rôle d'une base. C'est la بجوج ادوار. الماء كيلعبهم بجوج. غادي ناخذوا H2O، الماء يعني H2O. Bon, alors H2O الماء نزيدو عليه الماء H2O غادي يعطينا H3O+, plus HO-. هذا الهيدروكسيد، وهذا لوكسانيوم، يعني اوكسونيوم. دونك l'hydroxyde، هذا الهيدروكسيد الهيدرونيوم ولا الاكسونيوم H3O+. دونك هذا الهيدروكسيد en même temps. دونك هاد لا رياكسيون شيميك هي تفاعل متوازن، يعني كيبدا يجمع هادو بجوج كيعطونا H3O+، يعاود كيرجعوا هادو كيترجعوا كيبقاو غاديين حتى لواحد الوقت وكيوقع توازن ليطا ديكيليبر. وغادي نهضروا على واحد لا كونستونط KE ديال ليكيليبر اللي هي فيها H3O+ فوا HO-. دونك هذا ليكيد وهذا تيكون أكو، وهنا أكو يعني ليي à des atomes أو des molécules d'eau. كيفاش نقولوا أكو، وهذا ليكيد. سي كلير. دونك اللي نزيدو نهضرو في هذا التوازن هذا ولا في هذا كيتسمى
إلا جينا هاد سميتو هاد المعادلة كتسمى معادلات التفاعل التحليلي. تفاعل التحليل هيدروليز ديال تحليل الماء، ولا تحليل بروتوني كاع باش نديرو دي بروتون. هاد البروتون اللي عطينا تحليل بروتوني، تحليل بروتوني للماء. دونك تحليل البروتوني للماء، هذا التحليل هيدروليز بروتونيك دولو، يعني كيعطي هذا سميتو. دونك هذه معادلة تفاعل التحليل بروتوني للماء. الوغ إلا كانوا هذا التركيز هذا H3 او بلس كبر من OH من HO موان، إذا كان هذا كبر من التركيز ديال HO موان، يعني هادو كبر من هادو، كنقولوا محلول حمضي. هذاك المحلول غادي يكون حمضي. والعكس صح، والعكس صح، يعني إذا كان H3O بلس أصغر من OH موان، هذا كيكون المحلول قاعدي. إذا كان OH ولا OH موان، HO موان حنا كنخدمو الغالب HO موان، هذه كنمشيو للتسمية القديمة HO موان هو H3 أو بلس. إلا كانوا متقادين إلا كانوا متساويين كيكون محلول محايد. بون هادو مسائل. إذا هادشي اللي غادي نعرفو على نعرفو هذا هو ما يسمى هذا الجداء. هذا دابا غادي نسميوه ونعطيو التسمية ديالو. هذا هو سي ان برودوي. الجداء هذا يسمى الجداء الأيوني للماء. دونك هذا هو الجداء الأيوني للماء. هذا هكا c'est-à-dire le produit ionique de l'eau. D'accord. دونك هذه جد مهمة. هذه غنديرها في إطار، إلا جينا نشوفوها هذه خصها تكون في إطار. دونك حتى لهنا هذه النقطة الأولى علاش بغيت نهضر. ألوغ غادي ندوزو لبعض العلاقات يعني الرياضية سوا ديزون. دونك غادي نمسح أنا هذا ونحتفظ بهذه الكتابة ونخرج منها شي حوايج، ولكن قبل ما نخرج شي حوايج غادي ندير واحد تذكير في الرياضيات. بون الله يجازيكم بخير. هنا ما غاديش شيت موضح بزاف، اكثر ما غادي نعطي بعض العلاقات وانتم غادي تقبلوها حتى يجي الاوان ديالها في الرياضيات وغادي ديروها بيسك. عندنا اللوغاريتم. لي لوغاريتم هما واحد سميتو واحد المقادير اللي كنشتغلوا بها ولا اليات كنشتغلوا بها بحيث كنبغيو نحسبوا حسابات مثلا اللي كتكون دقيقه صغيره، بحال باش كنهضروا على التركيز كتكون ميليليتر ميلي سنتيليتر، يعني شي حاجه قلال. لذا كنستعنوا باللوغاريتمات. اللوغاريتم فيه بزاف. انا غادي ناخذ اللوغاريتم ديسيمال. لوغ هذا اللوغ الصغير هكا هو اللوغ اباز 10، بمعنى لاباز ديالو هي 10. حنا غادي نشوفو هذا لوغ ديسيمال. لوغ
لوغاريتم ديسيمال العشري، لوغاريتم ديسيمال، لوغاريتم عشري ولا اساس 10. يعني لا باس شغل صغير، راه كاين اللوغ هكا ني بيريان، وكاين اللوغ ديسيمال هكذا. داكور، هذا سيرولوغ ديسيمال وهذا سيرولوغ. انا هذا ناخذو اباز 10، باش كنديرو لوغ كبيره كنديروها لوغ اباز 10. داكور، دونك انا هاد اللوغاريتم غادي نعرفو واحد الحاجه. لوغ ديال ا في بي هي لوغ دو ا بلس لوغ دو بي. بطبيعه الحال ا اكبر من صفر و بي اكبر من اكبر قطعا من صفر، و ا كبيره من صفر، يعني ا اكبر من صفر و بي اكبر قطعا من صفر. هذا تذكير. وعندي اللوغ ديال ا على بي هي لوغ ا ناقص لوغ بي. هاد جوج القواعد جد مهمين. وعندي لوغ دو اكس ايكال y كتعني ان اكس ايكال 10 أس y. هذا هو اللي مهم عندي انا. الا كانت لوغ دو اكس كتساوي y يعني ان هاد اكس هي 10 أس y. واضح؟ دونك هاد الباكاج كنشوف هنا. الا دخلت اللوغ عندي لوغ ديال هادي هي لوغ ديال هادي فهادي هي لوغ دو ا فوا بي هي شنو؟ هي اللوغ ديال هادي بلوس اللوغ ديال هادي سي فو فولي. داكور، عندي القسمه غادي تخرج بلوموان لوغ دو ا ناقص لوغ دو بي. عندي هادي وبغيت نقلب على اكس غادي ندير اكسبونسيال. هذه الله يجازيكم بخير، الله يرضى عليكم. هذه قلتوها راه تكونوا درتوها في الرياضيات، الا وصلتوا للداله اللوغاريتميه راه تكونوا شفتوا هادشي. دونك هاد البتي باكاج انا غادي نستعملو حيت غادي نحتاجو. سي كلير؟ واخا. دابا هنا في هذا التعريف مازال ما عرفتش ما هو البي اش. البي اش هو واحد المقدار كنعرفو به هاد التركيز ديال هاد اش 3 بلس. حيت كنبغيو نعرفو هاد التركيز استعملنا ما يسمى به البي اش، بحيث ان التركيز ديال اش 3 او بلس في هذا المحلول مثلا اللي هنا في هذا سميتو هو 10 أس ناقص بي اش. فوالا، بمعنى لاحظوا الا رجعت هاد الكتابه ديالي هنا لوغ دو اكس كتساوي y. الوغ انا عندي هنا اي وكون كانت عندي ناقص y هنا غتولي هنا 10 أس ناقص y. 10 أس ناقص y هذا هو، بحيث بي اش مقدار مقدار اش لحسابات ولا مقدار يميز حموضة محلول مائي. واحد المحلول حموضة، فتنقولو الحموضة بي اش واش قاعدي او حامضي. حموضات او قاعديات، او هنا الا بغينا نزيدوها او قاعديات محلول. واش قاعدي او حمضي؟ بطبيعة الحال راكم شفتوا الا كان البي اش كيساوي 7 محايد، محلول محايد، غادي نشوفوا علاش. وإلا كان البي اش اقل من 7 محلول حمضي. وإلا كان البي اش كبر من 7 محلول قاعدي. اش قلنا في المحلول الحمضي؟ ولا قلنا ان اش 3 او بلس كبر من اش او موان. متفقين معايا؟ هذه قلنا في الحمضي. في القاعدي قلنا اش 3 او بلس صغر من اش او موان. ياك؟ وشكون يقول لي في المحايد؟
قلنا اش 3 او بلس كتساوي اش او موان، بحال كيكون متقادين محايد، يعني البي اس 7. وملي كيكون هذا كيكون سميتو هاد سميتو، ولكن هنا عند درجات تي كتساوي 25 دوغري. واضح؟ دابا هادو راه كنزيد نركز لكم على شي حوايج اخرى. بون، اذا هذا المقدار اللي عندنا به الغرض حنا اللي هو التركيز ديال هذا، بمعنى ان الا دخلت اللوغ هنا، لوغ ديال اش 3 او بلس غادي يعطيني لوغ ديال هادشي، ياك 10 أس ناقص بي اش. اوغ عندي بين قوسين عندي واحد العلاقه راه شفناها قبيل، غير بالعكس، لوغ ديال 10 أس إكس كتساوي إكس. لوغ ديال 10 أس إكس كتساوي إكس. دونك لوغ ديال هادي هي هادي، يعني كتساوي ناقص بي اش. أنا بغيت البي اش، غادي نلوح ناقص ديك الجهة، يلاه اش غادي يعطينا في نظركم؟ اشنو هو اش غادي يعطيني؟ بي اش كيساوي هاد المو يرجعنا موان لوغ ديال اش 3 او بلس. دونك هذا خصنا نعرفو. هذا راه ندوزو من هذا لهذا كيف ما بغينا. الا كانت هادي جبنا المواهنه، قبيله فاش قلنا لوغ دو اكس ايكال ايكغيك اش قلنا؟ قلنا لوغ دو ا ايكال مثلا ا بي، قلنا ا كتساوي 10 أس بي، ياك؟ دونك الا جبنا هاد الناقص اللي هنا غادي يكون ناقص بي اش ايكال لوغ ديال هادي. الا بغينا هادي غادي نقولو 10 أس ناقص بي اش اللي هي هادي. دونك من هنا لهنا تقدروا دوزو كيف بغيتو. هادي اللي تحفظوا مزيان، وهادي ما هي من هنا لهنا الا خاصيه رياضيه. يعني نبغي نرجع انا لهذا التركيز نحيدو من وسط هاد اللوغ، هذا الناقص هنا وندير 10 أس ناقص بي اش وندير هادي. كلير؟ On passe à autre chose. Hein? On passe à autre chose. نرجعو للكا او ديالنا. ها؟ جو كخوا نرجعو للكا او ديالنا. شنو هي كا او؟ اش قلنا هادي؟ شنو هادي؟ اش سمينا هادي؟ كا او سميناها جداء. هادي سمينا الجداء الايوني للمحلول. دونك قلنا هي اش 3 او بلس فوا اش او موان، هذه هي كا او. غادي ندخلو عليها لو لوغاريتم سي فو فولي، داكوغ؟ ولا نرجعو للتعريف ديالنا حنا. كا او هي هاد لا كونتيتي، سا فو دير غادي نخرج انا اش 3 بلس اي اش 3 او بلس، هي هادي بغيت هادي غادي نقسمها على هادي، يعني هي كا او مقسومه على اش او موان. متفقين؟ غادي ندخل اللوغاريتم لان انا عندي اللوغ ديال هادي موان اللوغ ديال هادي هي البي اش، موان لوغ ديال اش 3 او بلس كنعرفو هو بي اش. وغادي ندخلو هنا، الا دخلت موان لوغ على هادي ندخلو على هادي، موان لوغ كا او سور اش او موان. متفقين معايا؟ موان لوغ ديال هادي، وعندي ا على بي، عندي لوغ دو ا سور بي، اش قلنا؟ هي لوغ دو ا موان لوغ دو بي، ياك؟ غنطبقها على هادي موان هادي هي بي اش، ها هي بي اش، موان لوغ دو اش 3 بلس قلنا هو بي اش. دونك هادي بقات لي بلو موان لوغ ديال اش؟ ديال كا او، ها هي، نخلي لو موان على برا، ها هو. متفقين؟ غادي ندير اللوغ ديال ا على بي، لوغ دو ا بي هي لوغ دو ا موان لوغ دو بي، لوغ دو كا او موان لوغ ديال اش او موان. متفقين معايا؟ تركيز. واش متفقين؟ طبقت هاد القاعده، لوغ دو ا سور بي هي لوغ دو ا موان لوغ دو بي. غادي نكمل، اذا بي اش ايكال
موان لوغ كأو، وهنا موان مع موان هي بلوس لوغ اش او موان، التركيز ديال اش او موان. متفقين معايا؟ إذا ها واحد الصيغة أخرى ديال البي اش بدلالة هاد الخطرة ك و اش موان. واضح؟ دونك جو في كونتينيي هنايا في هاد لو ستاد ديالي، جو في كونتينيي. الوغ كيسكو سا فا مدوني؟ غادي نجي بي اش يقال اون بوز، نكتب نضع هاد موان لوغ ديال كا او، غادي نسميها بي كا او، هادي غير تسمية بي كا او. هاد لا كونتيتي سموها بي كا او، برودوي اونيك ولا لا كونستونت ليي للبرودوي اونيك، يعني هادي هاد الكا او، اللوغ ديال كا او هي بي كا او. داكور؟ دونك إلا وضعنا هذيك غادي نرجعو للكتابة ديالنا، باش غادي يولي بي اش. بي اش هو موان لوغ دو كا او هي بي كا او، بي كا او بلوس لوغ ديال اش او موان تو كور. دونك هادي فوالا واحد العلاقة ديال هذا. بي اش كنعرفوه إلا بغينا نعرفو شنو هو بي اش، هو موان لوغ ديال اش 3 او بلوس تي، ها بي اش وعلاقة أخرى ديال بي اش. واضح؟ D'accord? Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'on peut calculer la quantité. نجيو نقلبوها اللي نحسب هاد لا كونتيتي اش او موان بدلالة الباقي. لاحظوا